صحيت النهارده من النوم ملقتش عندنا عيش، قلت اعمل شويه عيش. شويه العيش اللي قدامكم دول واخدين 6 كوبايات دقيق، كوبايه ونص لبن، وكوبايه ونص ميه، يعني ما كملوش كوبايه ونص ميه، ونص كوبايه زيت، ومعلقه سكر، ومعلقه خميره، ومعلقه ملح. بشويه الحاجات البسيطه دي اللي اكيد ان شاء الله موجوده في كل بيت، هتعملي احلى شويه عيش. شويه العيش اللي قدامكم دول بجد طعم وريحه خطيره. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. بس قبل ما ندخل نشوف الطريقة، يا ريت اللي مش مشترك معانا في القناة يتفضل ينورنا ويشترك معانا في قناتي يوميات من فايزة، وان شاء الله هتلاقوا كل حاجة جميلة على القناة. يلا بينا نشوف هنعمل العسل ده ازاي. يا صباح الفل، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. هنعمل النهاردة مع بعض شوية عيش بيتي بقى، بس هيطلع جميل جدا لو انت جربتوه ان شاء الله. هيبقى طري وسهل التحضير جدا. طعمه طبعا هيبقى احلى من العيش اللي احنا بنشتريه من بره، لان احنا هنبقى عاملينه بالحليب. قبل ما نبدأ الفيديو، اتمنى اللي مش مشترك معايا في قناتي يتفضل ينورني ويشترك معايا في قناتي، ويشجعني بتعليق حلو زيكم ولايك. ونبدأ وصفتنا النهاردة. وصفتنا النهاردة عبارة عن 6 كوبايات دقيق. انا الكمية اللي هعملها 6 كوبايات دقيق. انت ممكن تضعف الكمية، تقلل الكمية، بس هتقللها بقى في كل المقادير. 6 كوبايات دقيق هياخدوا مني كوباية ونص لبن دافي، كوباية ونص مية دافية، نص كوباية زيت، معلقة سكر، معلقة خميرة، معلقة ملح. بس دي كل المقادير. وفي الآخر خالص هحتاج شوية سميد عشان أحطهم على وش العيش قبل ما أدخله الفرن. دي كل المقادير اللي احنا محتاجينها. 6 كوبايات دقيق، كوباية ونص حليب دافي، كوباية ونص مية دافية، نص كوباية زيت، معلقة سكر، معلقة ملح، معلقة خميرة. هنبدأ بقى على طول في وصفتنا دلوقتي. هنحط الحاجات الجافة على بعض، الخميرة على الدقيق، شوية ملح، على السكر. نبدأ ناخد السكر معانا، هنبدأ نعجن على طول المكونات الجافة اهي على بعض. هنزل بكوباية الزيت الأول، طبعا العيش من الحاجات الجميلة جدا اللي لو انت عملتها في البيت. بس احنا طبعا كلنا يعني في البيت كلنا طبعا بنكسل وبنشتري من بره، عشان طبعا مش فاضيين، والشغل والعيال والأحفاد وكده. صح يا رحيم؟ صباح الخير. صباح الخير. بيقول لي صباح الخير يا ماما، بس انتوا طبعا مش فاهمين لغته. صباح الخير يا ماما. بعد كده هنزل باللبن بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل باللبن الأول، وبعد كده المية واحدة واحدة، لأن مش عارفة أنا هحتاج أصلا مية ولا لأ. لا يعني ممكن، بس أكيد هنحتاج شوية مية. يا مية يا دي المية دي ايه؟ مية دي ماشي. انا هخلص العجين واوريكم شكله بعد ما اخلص، ونشوف هنحتاج ميه ولا لا، واعرفكم خدت ميه قد ايه بالظبط من الكوبايه ونص اللي معايا.
تفضلي تعجني في العجينة كده لمدة 10 دقايق لغاية ما تبقى عجينة ناعمة وطرية معاكي كده. طبعا زي ما انتوا عارفين اهم حاجة في العجين في اي معجنات ان انت تعجنيها كويس لغاية ما العجينة تبقى بالمنظر الجميل ده. هنسيبها بقى تخمر لمدة قد ايه معرفش، على حسب الخميرة بتاعتنا، لغاية ما تخمر خالص وتملى الطبق دوت. بعد كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. دي شكل العجينة العسل بتاعتنا بعد ما خمرت. طبعا هنقرصها زي اي حاجة، اي معجنات انت هتقرصيها على حسب حجم الرغيف اللي انت عايزاه. انا مثلا هعمله يعني مش وسط، يعني اكبر من القرصة بشوية. تمام كده، وهبططه عادي. وهدهن وشه باللبن وهرشه بالسمنة. لبن. لبن. بقرة. كده يعني حجمه هيبقى كده. هعمل في خطوط كده بالطول وهدهن وشه باللبن. وهرشه بالسميد. هخلص بقى كل الكمية بتاعتي وبعدين اوريكم شكله، وبعد كده ندخله الفرن بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. هرصه بقى في صينية وبعد كده هوريكم شكله قبل ما ادخله الفرن وبعد ما يطلع من الفرن ان شاء الله. انا هنا كبرته، يعني تحسوا ان هو حجمه كبر شوية عشان يبقى مدي شكل العيش كده بجد اهو. هعمل فيه خطوط كده بالطول بالسكينة بتاعتنا كده. بس يا رحمة بس وهندهنه وشه باللبن. ندهن وشه باللبن وهرش عليه سميد، شوية سميد على الوش كده. وهدخله بقى الفرن من تحت شوية لغاية ما يحمر من تحت ومن فوق برضه لغاية ما وشه يحمر. وهوريكم شكله ان شاء الله. احلى عيش بيتي انت اللي عاملاه في البيت. عيب رحيم لما بقول له اسكت بيتكلم، يعني مش معاه بلا صح. هدخله الفرن واوريكم شكله عامل ازاي بعد ما يطلع ان شاء الله. هنسيبه من تحت لغايه ما يحمر شويه، بعد كده نحط تحت الشوايه. ده شكل العسل بتاعنا اهو بعد ما طلعناه من الفرن. ريحته جميله جميله جميله، مخليه الشقه كلها ما شاء الله. ريحته عسل قوي. شايفين التسويه؟ شايفين الجمال؟ رحمة هيحبه، رحمة عايز منه، رحمة واقف اهو عايز ياخد منه. شايفين العسل؟ بجد جميل جدا بجد صح. اتمنى لو الوصفة عجبتكم يا ريت متبخلوش عنها بلايك. قول لهم اعملوا لايك، قول لهم اعملوا لايك كده اهو ومشاركة للفيديو. اعمل كده يا رحيم، لايك ومشاركة للفيديو ومشاركة في القناة. اشوفكم فيديوهات جديدة ان شاء الله.